السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بإذن الله كاين عندنا لو كور دو لا كومبريهنسيون دو ليكري، يعني ليلاب عنده هذا النص في الكتاب لاباج هاي لتحت استغرقها 14 لاباج 14. Le titre c'est des gestes simples pour une bonne hygiène corporelle، يعني حركات بسيطة باش يحافظ بها الواحد على الصحة الجسمية تاعو. دونك أهم معلومة لازم يتعرف عليها التلميذ في هذه الفترة في هذا الدرس هي les trois parties اللي يكونون أي نص explicatif. دونك هنا نشوفوا باللي quelle est la phrase qui se rapporte à la définition du lavage des mains, que risquent les personnes qui n'ont pas une bonne hygiène des mains. donc هما دي question هذون متعلقين بالنص بلا compréhension تاع التكست. ما يهمناش باش نربحوا شويه الوقت نروحوا لاهم معلومه لازم يتعرف عليها، وهي les trois parties qui composent le texte explicatif. لما نجول هذه لا كيستيون اللي في الطابلو هذا، دونك نلاحظوا باللي قسم التكست en trois parties. première partie, deuxième partie et la troisième partie. وهنايا دارلو يعني وش يصيب في كل بارتي من هذول. عندنا لا فاز دو كيستيونمون، يعني هي البارتي تاع السؤال، لا فاز ديكسبليكاسيون اللي هي البارتي تاع الشرح، و لا فاز دو كونكلوزيون اللي هي لا بارتي تاع الخاتمه. لو كان يعني ليلاف لما يرجع للتكست تاعو ويحوس وين كاين الكيستيونمون، لو كان نرجعوا للنص تاعنا نصيبوا باللي في لا بروميير بارتي كاينه اون كيستيون هنايا: pourquoi le lavage des mains est-il si important. دونك هذا الكيستيونمون اللي هو السؤال، لو كان جون نكونشي هنايا في الطابلو نلاحظوا بلي لا فاز دو كيستيونمون وين جايه في لا بارتي نيميرو 1. لا فاز ديكسبليكاسيون اللي هي لا فاز تاع الشرح، لو كان نشوفوا بعد ما طرحنا لا كيستيون هنايا pourquoi le lavage des mains est-il si important، يريبوندي لنا على هذه لا كيستيون ويشرح لنا علاش غسل اليدين هو مهم بزاف. لو كان نشوفوا هنا le lavage des mains consiste à se débarrasser des saletés, des matières grasses et des microbes qui passent facilement d'une personne à une autre. De la même manière, il passe d'un objet à une personne. Se laver les mains, se couvrir la bouche et le nez quand on tosse ou quand on éternue ne permet donc d'éviter d'être malade. Donc هذه هي la réponse ولا l'explication تاع la réponse تاع يعني l'explication تاع السؤال هذا، يعني جايوين في la partie numéro 2. يعني في البارتي نيميرو 1 لاحظوا باللي نمدوا تعريف صغير وسؤال، في la partie numéro 2 لاحظوا باللي مدينا ليكسبليكاسيون ولا مدينا لا ريبونس نقدروا نقولوا تاع لا كيسيون تاعنا، وبقات لنا لا ديرنيير بارتي اللي فيها فراز صغيره. لو كان نعاودوا نرجعوا للطابلو لا فاز دو كونكلوزيون وين في لا تروازيام بارتي. يعني التكست اكسبليكاتيف اون جينيرال فيه شحال من بارتي؟ 3 بارتي. رايحين نشرحوا هذا بالتفصيل. دونك لو تكست اكسبليكاتيف اللي هو قلنا التكست اللي فيه الشرح ولا التفسير جينيرالمون يتكون من 3 بارتي. لا بارتي الاولى نسموها انترودكسيون اللي هي المقدمه، لا بارتي نيميرو 2 نسموها ديفلوبمون اللي هو العرض، ولا ديرنيير بارتي اللي هي لا تروازيام نسموها لا كونكلوزيون وهي الخاتمه. الانترودكسيون جينيرالمون واش نصيبوا فيها؟ لا ديفينيسيون. وشنو هي لا ديفينيسيون؟ التعريف، يعني تعريف بالموضوع اللي رانا ندرسوا فيه في هذا النص. يجي معها ثاني كيستيونمون اللي هي طرح سؤال اللي لازم علينا في الديفلوبمون يعني في العرض نشرحوه ونفسروه يعني بكل كيش نقولوا احنا واحد لي بروسيدي راح نشوفوهم في الحصص الجايه ان شاء الله. يعني قلت لكم
وش فيها الانترودكسيون، فيها الديفينيسيون اللي هي التعريف بالموضوع تاعنا، والكيستيونمون يعني هو السؤال اللي نطرحوه في الثاني في لابارتي الاولى اللي هي الانترودكسيون. والسؤال يكون اما كومون ولا بوركوا. يعني لو كان نطرحو هنايا كيما النص تاعنا هذا اللي شفناه، لو كان لا كيستيون لينا Pourquoi le lavage des mains est-il si important؟ لماذا غسل اليدين؟ دونك راح نشرحو هنايا في الديفلوبمون أهمية لو لافاج دي مان، يعني الأهمية تاعو. لو كان نصيبو هنايا comment on peut laver les mains par exemple، يعني لازم نشرحو كيفية غسل اليدين. يعني هذو لي دو كيستيون راحين يخلونا نشرحو في لا دوزيام بارتي، إما السبب كي نقولوا pourquoi أو الطريقة إذا قلنا comment كيف، pourquoi لماذا. لا دوزيام بارتي اللي هي الديفلوبمون راح نشوفوا لا ريبونس على هذه لا كيستيون. يعني إذا طرحنا لا كيستيون comment، يعني لا ريبونس في الدوزيام بارتي لازم تكون الطريقة. يعني كيش نقول احنا مثلا قلنا comment laver les mains، mais comment laver les mains، دونك هنا لازم نشرحوا كيفاش نغسلوا اليدين، يعني الطريقة الصحيحة لغسل اليدين. لكن إذا قلنا pourquoi لازم لا ريبونس تكون علاش نغسلوا اليدين كيما كاين في النص تاعو. يعني لا ريبونس وشنو هي؟ c'est une explication، يعني شرح إما الطريقة أو شرح السبب. هذه هي وش كاين في لا دوزيام بارتي اللي سميناها الديفلوب، العرض. اخر بارتي هي لا كونكلوزيون، واش نصيبو فيها اما ريزومي اللي هو ملخص على واش شفنا في النص، يعني ملخص لانترودكسيون والكونكلوزيون او الديفلوبمون باردون، ولا نمدو ان كونساي يعني نصيحه في اخر النص. مثلا لو كان نروحو النص تاعنا c'est le chercheur français Louis Pasteur qui nous a le plus appris à nous protéger des microbes. يعني مدينا هنايا معلومة باللي لويس باستور هو اللي كان كاش نقولوا احنا مهتم بزاف بالبروتيجي، يعني بالحماية تاعنا من لي ميكروب. دونك هذه اون فراز نقدروا نقولوا نصيحة في النهاية. يعني بزاف انواع من نصائح نقدروا نقدموها في نصوص مثل هذه. هذا وش لازم ليليف يدي في الدرس هذا، باللي لو تكست اكسبليكاتيف فيه 3 بارتي. لا بروميير بارتي اسمها انترودكسيون اللي هي المقدمة، لا دوزيام بارتي اسمها لو ديفلوبمون اللي هو العرض، ولا ديرنيير بارتي سميناها لا كونكلوزيون اللي هي الخاتمة. الانترودكسيون تجي فيها تعريف بسيط وسؤال، ديفينيسيون او كيستيونمون. ديفلوبمون راح نصيبو فيه الإجابة على السؤال تاعنا، يعني راح يكون سو فورم دون اكسبليكاسيون، يعني يكون على شكل شرح ولا تفسير كما قلنا. لا ديرنيير بارتي لا كونكلوزيون نصيبو فيها ريزومي، يعني تلخيص لكاع واش حكينا في النص، ولا ان كونساي باغ اكزومبل نصيحة في آخر النص. نتمنى تكونوا ديتوا بعض الكلمات المفتاحية اللي لازم ليليف يشفع عليها، ونتلاقاو في الدرس الجاي بإذن الله.